تحليل شامل. المغرب ينتصر على تونس لكن بقلق. رغم فوزه الودي على تونس، إلا أن أداء المنتخب المغربي طرح العديد من علامات الاستفهام، خاصة من الناحية التكتيكية. أداء غير مقنع. المنتخب افتقر للسرعة والفعالية في بناء الهجمات. اللعب كان نمطياً ومكشوفاً، مع الاعتماد شبه كلي على الكرات العرضية والطويلة. أشرف حكيمي تحول إلى الحل الوحيد، مما جعل اللعب سهل القراءة. وليد الركراكي تحت المجهر. يملك الركراكي واحداً من أفضل الأجيال المغربية من حيث الجودة الفردية، لكنه يبدو محدوداً تكتيكياً. فشل في إيجاد حلول بديلة أو كسر التكتلات الدفاعية، خاصة عند مواجهة منتخبات منظمة. اعتماد مفرط على الأسماء بدل المنظومة، وهذا قد يكون خطيراً على المدى الطويل. المخاوف المستقبلية. أمام المنتخبات الكبيرة التي تضغط وتجيد الاستحواذ، سيجد المغرب صعوبات أكبر. بدون تنوع خططي وحلول واقعية في وسط الميدان، قد لا يصمد الفريق طويلاً في المنافسات الكبرى مثل كأس إفريقيا أو تصفيات كأس العالم. الخلاصة: النتائج الإيجابية لا تغطي الواقع التكتيكي. على الركراكي أن يراجع حساباته ويوظف جودة لاعبيه لبناء منظومة هجومية متوازنة، وإلا الفوز بكأس إفريقيا 2025 سوف يكون مجرد حلم.